دباير نانا. دباير نانا. دباير نانا. صباح النور. اليوم نهير متاع شهور وتنظيف التريكن ونفضال البريكن، اما فما حكاية فاتتك وعمرها ما تجي على بالك. اي تعرفيش شنو باش نقول لك؟ ال collant القديم المستعمل اللي ماشي في بالك باش تلوحو. استنى واسمع لي نقول لك ايش باش تعمل بيه. ينعم ال collant وما غير ما تبهت برشا، وركز معايا للاخر. في بالك لا اللي ال collant يمسح الغبرة ويلمها لما واحدة ويلمع جلد واللوح والموبيليا، ومش كان هكا تنجم بال collant تمسح دارك وتنحي الكلفونه اللي تلقاها في تراكن ال canapé وتحت الكوميدينو، ومع هذا الكل تخلي القاعة تلمع لمعان ترى وجهك فيه. ريت ال collant اش نجم تعمل بيه، وتوا في الاخر تنجم تلوحه بعد ما استنفعت منه من جميع النواحي. اي اعمل قريبه وارتاح وشيخ على دارك نظيفة. دباير نانا. دباير نانا. دباير نانا.